حدثت هذه القصة في الكويت في عام 2017، فقد وصل اتصال إلى الشرطة من امرأة تبكي وتقول لهم ساعدوني. قالوا لها ماذا بك؟ قالت أنا امرأة وحيدة وليست عندي سوى طفلة صغيرة، وطفلتي سقطت ولم تعد تتحرك. وكانت تسكن هذه المرأة في منطقة في الكويت تسمى مبارك الكبير. وبدون مقدمات قامت الشرطة بطلب لها الإسعاف، وتحركت دورية النجدة للذهاب لها. وقد وصلت الإسعاف قبل أن تصل دورية النجدة. دخل المسعفين البيت وقالوا لها أين البنت؟ فوجدوها على الأرض لأنها سقطت من على السلم، وكان عمر هذه البنت المسكينة 5 سنوات فقط. قام المسعفون بفحصها وحاولوا إنقاذها، لكن كان لا يوجد نبض أبدا ولا يوجد أمل أن ترجع للحياة من جديد، فقد انتهى الأمر والبنت ماتت. أخذت الأم تبكي وتقول اذهبوا بها للمستشفى الله يخليكم، من الممكن أن يتمكنوا من مساعدتها، ومن الممكن أنها تحتاج لتنفس اصطناعي أو الصاعق الكهربائي، فقد كان من المستحيل أن يتمكنوا من إقناعها أن بنتها قد ماتت. وكانت هذه المرأة مطلقة وتعيش لوحدها وليس لديها سوى هذه البنت، وكانت هذه البنت هي حياتها كلها. ظلت الأم تبكي وقام المسعفون بتهدئتها حتى وصل رجال الأمن. قالوا لها كما تعرفين الإجراءات، سوف نقوم بنقل البنت عن طريق الأدلة الجنائية ليرسلوها للطب الشرعي، وأنت كذلك عندما تتحسن أمورك فنحن نأمل أن تأتي إلينا للمركز لكي نأخذ أقوالك عن كيفية سقوط الفتاة من على السلم. قالت لهم لا توجد مشكلة، سوف آتيكم. قامت الأدلة الجنائية بأخذ الطفلة وقاموا بإرسالها إلى الطب الشرعي، وفي اليوم الثاني قاموا باستدعاء الأم وقالوا لها كيف سقطت البنت؟ قالت ابنتي كانت تلعب على السلم الداخلي للبيت، وأعتقد أنها انزلقت وسقطت من فوق حتى وصلت للأرض ولم تعد تتنفس، وقد أتيتها وحاولت أن أنقذها لكن بدون جدوى. قالوا لها حسنا أين والد البنت؟ قالت لهم أنا مطلقة ووالد البنت تركها ولا يعرف عنها أي شيء، وبسبب الخلاف الذي بيني وبينه لم يتواصل معنا من وقت بعيد. وكانت الأم تبكي ووضعها سيء للغاية، ورجال الأمن دائما يشعرون بموقفها فلا يضغطون كثيرا عليها، فقالوا لها لا توجد مشكلة، ولكن من الضروري ألا تغادري الكويت، وإن قمنا بالاتصال عليك في أي وقت فيجب أن تأتي عندنا للتحقيقات. قالت لهم لا توجد مشكلة، لكن الجثة نريد أن نأخذها وندفنها. قالوا لها لا، الجثة موجودة في الطب الشرعي إلى أن ينتهي تقرير الطب الشرعي، وعندما ينتهي التقرير حينها سنقول لكم تعالوا وخذوا البنت وادفنوها. قالت لا توجد مشكلة، وذهبت الأم. ثم قام رجال الأمن بمتابعة الطب الشرعي، وكان لدى الطب الشرعي ملاحظات في بداية الموضوع، وطلبوا من رجال الأمن والمحققين ألا يتركوا الأم تغادر أو أن تكون تحت المراقبة حتى يتأكدون من بعض الشكوك. قالوا لهم لا توجد مشكلة، وبالفعل بعد يومين حدثت الكارثة الكبرى، فالتقرير الذي أرسله الطب الشرعي إلى رجال المباحث ظهر فيه أن السلم بريء، وأن البنت لم تسقط من السلم ولا شيء، والموضوع فيه اعتداء بالضرب، فقد كانت البنت بها آثار قديمة من الاعتداء بالضرب عليها، لكن هذه الآثار لم تكن في نفس اليوم التي حدثت فيها الواقعة، وكان يوجد أيضا بعض الآثار التي حدثت بنفس يوم مقتلها، فوجدوا بها آثار حروق، وتبين أن هذه الحروق من السجائر من الشخص الذي قام بإطفاء السجائر على جسد البنت الصغيرة. قالوا إذن الموضوع ليس موضوع سقوط الفتاة الصغيرة من السلم، فقاموا باستدعاء
مع الأم، والأم كانت تظن أنهم سيقولون لها أن تأخذ البنت لكي تدفنها. وعندما جاءت أخذوا يحققون معها، فقد كشف التحقيق مع صدمة ليس فقط لرجال الأمن بل صدمة لكل شخص سمع بهذه القصة. قالوا لها تكلمي، من الذي ضرب البنت؟ فالبنت لم تسقط من السلم، وموجود على جسدها الصغير الكثير من آثار التعذيب والتورم والحرق من السجائر، فمن المستحيل أن يكون سبب موتها أنها سقطت من السلم. قالت لهم غير صحيح هذا الكلام، فقاموا بحجزها لمدة 4 أيام في المركز وهي لا تريد التحدث. وبعد 4 أيام انهارت الأم وقالت لهم سأعترف بكل شيء. فبعد أن كانت تتظاهر بالبكاء على ابنتها المتوفاة والكل حزين على حالها، تحولت إلى شيطان ب180 درجة عندما بدأت في الاعتراف بعد 4 أيام من حجزها. قالوا لها اعترفي، هل أنت التي قمت بضربها؟ قالت لا، أنا بالفعل سابقا كنت أقوم بضربها، لكن الذي ضربها هذا اليوم هو صديقي. قالوا لها حسنا، من هو صديقك؟ قالت بعدما تطلقت وأصبحت وحيدة وعشت في بيتي في منطقة مبارك الكبير، تعرفت على شاب كويتي من مواليد عام 1993، وقد كنت أنا من مواليد عام 1991، وكان هو من أصدقاء السوء، وقد كنا نتعاطى ونشرب المسكرات وخلافه. وفي يوم الحادثة التي حصلت وقبل البلاغ الذي قامت به عندما اتصلت على رجال الأمن، كانت مع رفيقها في السيارة التي كان يستأجرها ليخرج بها معها، وقد قامت هي بإحضار ابنتها معها، وكانت تستخدم ابنتها كغطاء لكي إذا ذهبوا إلى أحد الأماكن البرية ودخل عليهم شرطي فسيرى امرأة ورجل ومعهم طفلة فيقول هذه عائلة، لأنه عندما يرى امرأة ورجل فقط سوف يوقفهم ويطلب منهم إعطاء هوياتهم لكي يتأكد لماذا هم يقفون في هذه الأماكن. ورغم أن البنت عمرها 5 سنوات إلا أنها كانت تشعر بالوضع الذي تعيشه أمها. فعندما تخرج الأم مع رفيق السوء هذا فتقوم البنت بالبكاء وتحزن لأنها لا تحب أن ترى وجهه، وقد أصبحت البنت مصدر إزعاج بالنسبة لصديق أمها، فلم تكن تدعه يستمتع مع أمها ولم يكن هو مرتاح بوجودها، وكان يقوم بالاعتداء بالضرب على الطفلة، والأم كانت لا تغضب بل كانت تساعده في ضربها. قالوا لها لماذا كنتم تقومون بضربها؟ قالت لهم لأنه عندما نعتدي عليها بالضرب ستزداد بكاء، وهذا هو الهدف. فبعدها ب5 دقائق ستتعب البنت من البكاء وتنام ونحن نأخذ راحتنا. فيا لحقارتهما التي لا توصف. وفي ذلك اليوم قام هذا الحقير بالاعتداء عليها بالضرب كالعادة، وبعدها سكتت البنت وقاموا هم بالاستمتاع بوقتهم، واتفقوا على أن يذهبوا وترجع هي لتأخذ سيارتها التي أوقفتها عند إحدى الجمعيات. فحاولت إيقاظ ابنتها لكي يذهبوا لكنها لم تكن تستيقظ. قام صديقها بمحاولة إيقاظها أيضا فاكتشفوا أنها قد ماتت. قالوا لها ماذا فعلت بعد ذلك؟ قالت قلت له حسنا يمكنك الذهاب لكي لا تتورط معي، وقمت بوضع ابنتي في سيارتي وهي ميتة وذهبت بها إلى بيتنا في منطقة مبارك الكبير ووضعت البنت تحت السلم، ثم قمت بالاتصال على الشرطة وقلت لهم أن ابنتي سقطت من السلم ولم تستطع التنفس. وعندما وصل رجال الإسعاف حاولوا معها لكنهم اكتشفوا أن البنت جثة هامدة. قالوا لها حسنا قد حدث ذلك واعتدى عليها بالضرب وماتت، لكن توجد عليها آثار تعذيب قديمة. قالت لهم نعم، لأنه في كل فترة عندما نخرج كان النظام أن يعتدي عليها بالضرب لكي تبكي، وبعدما تمل من البكاء تسكب بنفسها وتنام. قالوا حسنا لماذا كان يحرق جسدها بالسجائر؟ قالت نحن نفعل ذلك لكي نخيفها، وهو من قال لي هذه الطريقة، فقد قام في أحد المرات بأخذ سيجارة وأشعلها وحرق بها يد البنت، ومنذ ذلك الحين عندما يقول لها سأحرق يدك بالسيجارة فهي تخاف، لذلك كان كل فترة يقوم بحرقها مرة أخرى بالسيجارة لكي لا تنسى الألم الذي يسببه حرق
كالسيجارة. قامت الشرطة بالقبض على صديقه وقاموا بالتحقيق معه. قالوا له: لماذا عملت هذه الطفلة هكذا؟ قال: هذا كله كان تشجيع من والدتها. قالوا له: كيف تشجعك على ذلك؟ قال لهم: الأم تريد الاستمتاع، والطفلة كانت مزعجة وكانت تقول لي عليك بضربها، وأنا كنت أقوم بتأديبها من أجل أمها. وفي آخر مرة غضبت كثيرا لأننا كنا في السيارة وكانت تبكي طوال الوقت، وكنا قد أوقفنا السيارة في إحدى الأماكن المظلمة، والبنت قامت بالصراخ وحاولنا أن نسكتها حتى غضبت وخرجت عن السيطرة، فقمت بصفعها مرات عدة حتى سكتت من تلقاء نفسها، فأنا لم أكن أعتقد أنها ستموت. تمت إحالتهم للمحاكمة، وفي الجلسة الأولى تم الحكم على الرجل والمرأة بالإعدام شنقا. وفي الجلسة الثانية التي حصلت عام 2018 قامت محكمة الاستئناف بتأييد حكم الإعدام على الرجل والمرأة، لكن في محكمة التمييز تم تخفيض حكم الإعدام على هذه الأمة الحقيرة ليصبح 10 سنوات، وتم تأكيد وتأييد حكم الإعدام على هذا الرجل الحقير. ورحم الله هذه الطفلة المسكينة وأذاقهم الله عذابه في الدنيا والآخرة. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.